شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم ماكينة تعبئة سوائل موديل 505 ماركة المهندس منسي إمتوباك. الماكينة بتقوم بتعبئة جميع السوائل العادية واللزجة زي أكياس البرفان وأكياس الجل وأكياس الكاتشب. الماكينة سهلة الاستخدام، بتشتغل على كهرباء المنزل العادية 220 فولت. عندي هنا الأدوس اللي بحط فيه المنتج بتاعي. المنتج اللي معانا النهارده جل طبي، ده رول تجريبي اللي بعمل عليه التجربة بتاعتي، بيتحول لكيس عن طريق جرافطة دي، بيتحول لكيس 3 سايد لحام من 3 جوانب. دي لوحة التحكم بتاعت الماكينة. عندي أول حاجة السي، عدد الأكياس اللي تم تعبئتها على الماكينة. ال طول الكيس. الاس سرعة الماكينة، والماكينة في حالة إيقاف عشان كده مدياني ستوب. البي ده الفوتو سيل اللي بيقرا لي بداية ونهاية الكيس في حالة إن الرول بتاعي يكون مطبوع، بس إحنا بنشتغل على رول سادة، رول تجريبي. عندي ده زرار ستارت ستوب، بشغل وأفصل منه الماكينة. ده زرار جج فتح وقفل لحظي للفكوك زي ما هنشوف دلوقتي. دي العدادات الخاصة بالسخانات. العداد ده خاص بالسخانات الرأسية، والعداد ده خاص بالسخانات الأفقية. ده زرار ستارت ستوب، نفس وظيفة الزرار ده. ده مفتاح سيلكتور اون واوف لباور الماكينة. ده مفتاح امرجنسي او طوارئ، بقدر من خلاله افصل الماكينة في حالة حدوث اي مشكلة اثناء عملية التعبئة. الماكينة بتديني من 30 ل 60 كيس في الدقيقة. بقدر اتحكم في سرعة الماكينة من خلال البكرة دي. هنبدأ نعمل تجربة عملية. هندوس على زرار ستارت. الماكينة بتبدأ تديني كيس فاضي. بعد كده انا بفتح الدراع بتاع المنتج بتاعي. بعد كده بفتح دراع المنتج عشان الجل او المنتج بتاعي ينزل داخل الكيس. كده انا فتحت المنتج بتاعي. ده شكل الكيس بعد ما تمت عملية التعبئة، تعبئة الجل الطبي. هنفصل الماكينة من زرار ستارت ستوب. ماكينة تعبئة سوائل مقدمة إليكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. شرح محمد حسن، تحت إدارة وإشراف مهندس أحمد حسن، مدير فرع مدينة نصر.